كيعتقدوا بزاف من المتتبعين للمسار الفني لمجموعة ناس الغوان أن هذه الأخيرة ما طرقاتش الأغنية الوطنية بحال باقي المجموعات أو الفنانين المغاربة الآخرين اللي تفاعلوا مع بعض القضايا وعلى رأسهم قضية صحراءنا المغربية بشكل خلى بصمة تاريخية، كيف دارت مثلا فرقة جيل جلالة اللي أدت الأغنية الشهيرة العيون عينية. هذه الأغنية اللي ولات بمثابة نشيد مؤطر للمسيرة الخضراء في سنة 1975. فناس الغيوان كانت كتبان على أنها كتغني فقط على هموم الإنسان المغربي والعربي، وبعدات على أداء الأغاني اللي كتطرق الحديث عن قضايا وطنية، لكن في الحقيقة أن ناس الغيوان أعمق في دفاعها عن الوطن، فهي الأولى اللي غنت على سبتوم ليليا، وأيضا عبرت على حبها الوطن من خلال أغنية الشمس طالعة. هذه الأغنية اللي كتنبذ الاستعمار وكتحرض الشباب على الدفاع على بلاده والوطن ديالو. وإن كانت هذه الأغنية هي في الأصل من التراث، كانوا كيغنيوها اللعابات في الدواوير، وبها كانوا كيشجعوا نساء القبائل رجالهم وشبابهم على مقاومة المستعمر. فكلام اللعابات غادي تنقحوا المجموعة في قالب فني بديع، حتى خرج أغنية جميلة حققت نجاح كبير واللي كتقول وهي ديك الشمس طالعة إلا شفتي ماما حنا، وقول لها راه وليدك دموعه ضارعة، وهي ديك القافلة الغادية إلا شفتي ماما حنا، وقول لها راه وليدك ما قبلته زاوية، أرعاو يا خي الخوتي بسبعة، رعاو النوار وبالعمان، رعاو البهمة وعود الريحان، وقول عليا قول الخوات لف القول، وحيد عليا ما بقات نية، ركبوا على الكلام قالوا نزيدوا القدام الساعة غير شوية، قولوا لحبابي صبروا الفراق جابوا ربي، وحيد عليا ما بقات نية، قولوا لحبابي رجعوا نديروا جلسة وتكون أصلها شاورية، رجعوا جميع ونعرفوا أصل الدنيا ومنين يكون ونغنموا المزية، قول ليها الغابة قيني من الواد والبحر في الصيف معفية كيدري فيها من السر، ولله حصادة دراسة أهم الناس خماسة، خماسة بالخبزة طالب معاش وما لقاه، عز البوس حياتي عز لباسهم الخنشة، عز لسكان الشامخات عز سكانهم مخشيشة، يا من تسول عليا بغى منك ريحية، كيف حرقات السربة بالبغال ومكاحل الكلخة، وارقبا وارقبا اللي غادي عيط الله تصيب الله، قالت ليكم قلنا ليكم قالت ليكم بنت الغيوان، الله يا تل الزعتر واش من والا يتوالى، غير ضربوا ولا هربوا اللي تهرس هالكرارس، اللي بغى الجنة يدنى اللي بغى ولاده يتسوخر، اللي تعمى يبقى تما علاش حرقتو المعيزية، قرقر يا الحمام ونوح فيا من النار، كل قبيلة شادة عتبار، عامك يا عام الجوع راه قبيلة وزرع وجربوع، عامك يا مريكان كان موسم ولا قطران.